انا في الاول دوار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم وسهلا في قناتي وقناتكم قناة البساطة مع أم رباب ورحاب. اليوم جيتكم فيديو جديد ونهار جديد، وإذا عجبكم هذا الفيديو لا تبخلوا لي ب j'aime و partage وتعليق زين fun fun من عندكم. اليوم جيت نفتح هادو الحصالات ديال التركاء، شفتهم كل واحد داير هادو الحصالة ديالو باش المهم ندوها معنا نشوفوا شحال فيها. غنسبك ديال محمد هي الاولى، هاي ديال محمد وديال عاطف وديال رباب وديال رحاب. عبد اللطيف ورباب كيتشابهوا، وعاطف باطل ومحمد ورحاب كيتشابهوا، ولكن الثقيلة ديال رحاب وانا الثقيلة ديالي. رحاب رحاب اكبر من ديالي. ها هو نفتحوها. افضل طريقه تفتحي بها بحال هاد الحصالات ديال هاك كتكون موكا اخر من شفت واحد اللي فتحوها بحال هكا، هاك هي افضل. راه كتفتح بسهولة، ما كاينش التعب. فيها واحد الورقة ديال محمد، شي ما صداوش، كيقولوا لك كاينين وحدين كيصدوا. انا كان مخلوعه عليهم تعال لا مرة واحدة فاتت. المهم قالوا كيصدوها وما شفتو ما صداو مشي. هاي 21 درهم كاع 10 دراهم. واحد الله 2 3 4 5، هاي 50 درهم. 1 2 3 4 5، هاي 100 درهم. 100 درهم. راه عاطف راه كنتسنتو، راه كنصور. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10، هاي 50 درهم. ثانية 1 2 3 4 4 5 5 2 5 6 6 6، هاي 600. كتعطف 600 700 8 2 4 6 8 10. هي 50 درهم. هذه الطريقة اللي كتشوفوه هون كنجمع الدراهم. كيف كتعرفوا هاد الشقافي كيتلفوا شوي في الحساب، لا ندير لهم طريقه اللي عتجيني في الحساب ساهله، نجي حاسبتهم ساهلين. كل 50 درهم اللي نعزلها وحدها. هذوك الشقافي ديال 10 دراهم درت منهم 5 اللي هي 50 درهم، والشقافي ديال 5 دراهم درت منهم 10 من الشقافي ديال 5 دراهم. وهادو الدراهم ندير 10 دراهم، هذا كنحسب 10 دراهم ولا ندير منهم 5 صفوفه، 5 من 10 دراهم اللي هي 50 درهم. وكذلك اللي يمشي مولي على سميتو على الربعينات اللي نجمعهم كل 40 نجمع منها 10 دراهم وندير منها 5 صفوفه باش تعطيني 50 درهم، ولا يجيني الحساب ساهل ومضبوط ما لا يتلف فيه ماشي. المهم هذا هو الطريقة ديال الحساب ديالي فيما نتلف فيهم. اسمحوني راني مزمزيه هاد النهارات الكلام لا ما شاء الله. 580. هاي هذه 1000 2000 2000 2000 3000 4000 5000 6580. صافي فضلت تاع ام محمد لين نردها في ديالها لين يعني نحسب الفضة التركة كاملين فيما تخلط الفضة ديالهم. صافي وني ندير نفتح ديال عاطف. هذه الحديدة ديالو متينة، هاد الحصالات الصفر سبحان الله، حديدتهم متينة. لين نجيب هذاك المهراز ولين نفتحها، راني وقفت لين جاب المهراز وعقبت ما تليت قديت الكاميرا. المهم حصلت عبد اللطيف سبحان الله، قال انا هي اللي ثقيلة ديالو. سبحان الله فعلا ما هي ثقيلة، يا غير تبارك الله وازنه بالفضه. كيف كتشوفوا فيها الفلوس، فيها الوراقي، هادو الوراقي حقيقة درناهم ونسيناهم. انا هاد الوقت نسيت هاد 100 درهم و50 درهم و200 درهم الايامات اللي تختن صحاباتي اللي مقربات لي، كلها اللي جابت لي 200 درهم، واللي جابت لي 50 درهم، واللي جابت لي 100 درهم. ومهم اللي جاب لي شي حاجة كنديرها مباشرة في الحصالته، ما بغيناش نخسروها باش النهار اللي نبغوها نجبروها. وفعلا راه نفعتنا في هذا الوقت الهادي، راه نفعتنا هاد الحصالات ديال التركة. صافي المهم كيف قلت لكم راهي حصلت عبد اللطيف هي اللي تبارك الله ما شاء الله، هي اللي تبارك الله اعلاهم سعر، راهم دايرين بيا الله يخليهم لي، وبغا كلها باغي يشوف حصالته كم جمع فيها، ودايرين تحدي تحدي بيناتهم، كلها كيقول انا حصلتي العامره، انا حصلتي العامره، وعقب عبد اللطيف هو اللي فاز عليهم. 6000 7000 هذا 4100 ديال 6000 8000 8000 8000 10000 12000 13000 13658 ريال. شفتوا هاد الحصالات راه كاملين تبارك الله ما شاء الله كاملين ما صداوش نهائيا. كيف قلت لكم راه كنت متخوفه لي تصداو لي الفضة ديال التركي، الحمد لله ما تصدى لا الفضة لا حتى الوراق ما تصداو. راه كتشوفوا في الفيديو هذه الحصاله ديال رحاب، المرتبة الاولى عاطف، وتابعت دريك رحاب كانت هي اللي حصلتها ثقيلة، شكت عنها هي اللي عاد في المرتبة الاولى، يا غير عاد في المرتبة الثانية. المهم كيف شفتوا راهم دايرين بيا الله يخليهم لي ان شاء الله ويخليكم اللي تبغوا ان شاء الله. وكيشوفوا شكون اللي يجي الاول شكون اللي يجي الثاني وحمجيتهم. هذا مكان صافي. راهي نحسبوا الحصاله ديال رحاب كم جابت في الحصاله ولا كم جمعت في حصالتها. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9090 ريال، 9090 رباب رحاب، 9090. المهم هذه هي الحصاله الاخيرة، ونشوفوا رباب شحال جمعت فيها، شمن رقم عندها فيه. المهم منين نفتحهم ونجمعهم كاملين، كل واحد اللي نحيد له واحد 10 دراهم، ولا تشوفوا هذيك 10 دراهم منين غنصدقها هي. الحقيقة الحصالات كاملين منين كنفتحوا الحصاله كنحيدوا منها واحد المبلغ. وكنمرقوه، كنمرقوه الصدقة باش ينزل مولانا البركة. حتى داك ديال العيد الاضحى مرق من واحد المبلغ بوتركه وباش عطاه حد يعرفه. المهم باش ينزل مولانا البركة. المهم كتزيد تجمعي هذا المبلغ باش ينزل مولانا البركة في هذا الفضة اللي جمعتي، مرقي بها صدقه. يا غير انا قلت له هذيك الصدقة اراها لي منين اللي نديرها، اللي تشوفوني منين اللي نطرح هذيك 10 دراهم اللي هي 40 درهم، 10 دراهم الواحد، 40 درهم اللي نحيد من فضة التركة ولا نمرقها حتى انا صدقه. 1000 2000 3 4 5 6 7 7000 ريال رحاب و30. صافي هذا هو الفلوس ديال التركة، الحمد لله والشكر لله. المهم اعلى راه قال عاطف، اعلى سعر هو ديال عاطف. المهم هذا ما كان. رباب عندها 7000 ورحاب 9000 ياك، وانت 6000. انت اللي وحدك اللي عندك 6000. هذا هو التحدي اللي درت للتركة وفرحوا به. عاطف في المرتبة الأولى، ورحاب في المرتبة الثانية، ورباب في المرتبة الثالثة، ومحمد في المرتبة الأخيرة. فرحوا به وجا في وقته. الحمد لله والشكر لله. قالك القرش الابيض ينفع في النهار الاسود. وهاد الايامات ما ان شاء الله كيف كتعرفوا الاسعار طلعت والمركوب طلع، وحنا بغينا نتسافروا. الحمد لله راه نفعت نظريك، الحمد لله والشكر لله. هذا 40 درهم كيف قلت لكم انا بغا يمرقها بوتركه الصدقة، قلت لي في الصدقة في مقربين اولى. اللهم نديرها انا في هذه الحصاله اللي دارت انا للدار، باغي ندير بها التجهيز للدار ويعاونوني هما شوي بهاد 40 درهم. صافي هون لا يوفى الفيديو. الى عجبكم الفيديو لا تنسونا ب like وتعليق زين مفلفل ما عندكم، وني بكم الى فيديو ثاني ان شاء الله. ما بس وني بكم.